انا رجعت ليكم. عرفتوا دابا 12 الليل و ما فهمتش ان هاد الساعة normalement خاص الواحد يكون نعاس وبدا كيشد فيه النعاس. انا عاد كيبقى يطير مني النعاس، ما فهمتش. قولوا لي نتوما الا نتوما كتبقاو سهرانين ولا كيطير عليكم النعاس. و normalement انا كنفيق بكري على حساب الخدمة وداك الشيء. ودابا شوف، دابا en plus البرد، normalement البرد خاصنا نعسو بكري، خاصنا نتغطاو مزيان ونعسو. والله ما فهمتش انا هاد ال plan هذا. انا راه جاني بحال العقل كينتقم منك. كاع داكشي اللي ما كتبغيش تفكري فيه بنهار، ملي كتجي تبغي تنعسي ولا تحطي راسك صافي تيقول لك اجي عندي، اجي اجي، يبدا يجبد لك القصص، هادي شنو درتي فيها وهادي شنو درتي فيها. والله normalement راه فيا النعاس، ماشي ما فياش، ولكني راه ملي كتجي تكا صافي العقل كيبقى خدام. والله كتعيي ما تدوخي فيه زعما باش تخويه باش ينعس، والو والو، ما كيبغيش يلاشي l'affaire. واش غادي نديرو؟ حتى تقولوا لي حتى نتوما واش كتبقاو سهرانين ولا كتنعسوا بكري. واش متخليه في عيني. وزوينه هذه 12 الليل وانايا جالسة، والله الا يا ربي الله يصوب وصافي. شلا ما يتقال، عطا الله ما نعاود ليكم. الا كان غير داكشي ديال التعاويد وداكشي اللي شاغل لي بالي شحال من حاجة، والله العظيم ما يمكنش غادي نبقاو نفكروا في كل شيء ويطير علينا الناس، c'est pas bien والله. حتى تقولوا لي نتوما الا عندكم شي وسيلة كديروها باش كتنعسوا قولوها ليا، فيدوني الله يجازيكم بخير. انا بعدا راني والو، كنبقى نتقلب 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 وشوف تشوف. اي واش غادي نديرو؟ الصبر وصافي والله العظيم. اليوم ما دايرة لكم لا موسيقى لا والو، قول لي هاد الساعة ماشي ديال الموسيقى، هاد الساعة ديال الناس صافي. اي واش غنديرو؟ الصبر وصافي. الله يصاوب، الله يصاوب لينا كاملين، واللي عنده شي حاجة شغله ليه بالو الله يصاوب ليه، امين يا ربي. في الصراحة عطا الله ما يشغل لينا راسنا، فهمتي؟ les responsabilités راكم عارفين، les responsabilités d'un côté والمشاكل d'un autre، لا اله الا الله. الصبر وصافي، الحمد لله على كل حال. عرفتي جاتني هاد القضية دابا، اني قلت لكم كنت كنفيلمي بالتليفون وهو واقف، ودابا انا دايراه بالعرض، ولاني كيجيني بحال ما كيشدنيش مزيان en complet. حتى تقولوا لي شنو بان لكم. قالت لي واحد السيدة الصديقة ديالي الله يحفظها، ايوا حتى تقولوا لي شنو بان لكم. ايوا واش غادي نديرو اختي دابا؟ العقل منتقم مني، قال لك والله لا نعستي لا ولين ضروري خاصني الناس ياكو، ضروري ضروري ياك احبابي. باش كتجيبوا الناس نتوما، باش كتجيبوا الناس ليكم، باش كيجيكم الناس؟ تتقولوا لي l'astuce ديالكم. ايوا واش غادي ندير؟ الصبر وصافي. والله صراحة ما كرهتش ندير شي live ونشارك تشاركوا معايا كلكم في هذا ال live، كاع المتابعين كلهم. كنا نحلوا لايفات ونبقاو نهضروا مجموعين باش ما نبقاش نهضر مع راسي. هادشي زوينة، غير هي غيكون صداع شوية، كل واحد كيهضر بوحدو dans son coin، غادي نديرو بحال غتصدع شوية القضية، ولكن تقدر تكون une bonne idée. دابا بانت ليا، قلت لكم هاد القضية ديال ال live لينا حنا كاملين، وانا نتفكر واحد ال live كنت شفتو فيه 4 personnes. و parmi، يعني كل واحد داير live بوحدو، ولكن l'écran جامعهم هما بربعه. وال problème، وحده من هاد les quatre personnes مسكينه كانت في سوريا اولا في تركيا، الناس اللي وقع لهم الزلزال، et ça m'a touchée. في الصراحة بقات فيا والله. و le malheur c'est quoi؟ le malheur c'est que هادوك ثلاثة الناس اللي بقاو مجمعين، زعما كيهضروا normal، واقيلا كانوا في بلدان اخرين، ولكن quand même خصهم يسولوا على الاوضاع وداك الشيء. المهم ما عليناش، الله يرحم الناس اللي ماتوا، الله يصوب ليهم. وشفت واحد القضية اخرى عجباتني، هذه كاينه في تركيا، ماشي كاينه في تركيا، هاد القضية اللي غنقول لكم عليها يعني داروها الممثلين الاتراك عقبال زعما الفاجعة اللي وقعت ديال الزلازل. اشنو داروا هاد الممثلين الاتراك؟ تقريبا قال لك شي 50 ممثل تركي، قال لك اتحدوا وداروا حتى هما شي live، وقال لك بقى هاد ال live durée ديالو 6 سوايع، وجمعوا قال لك 100 مليار ليرة تركيه باش يدعموا يعني هذاك الخسائر اللي وقعوا على اثر هذاك الزلزال. عجبتني هذه القضية والله. شو سبحان الله، دابا انايا درت live باش نقول لكم العقل بغى ينتقم من الافكار. ايوا شوف دابا فين ولينا، سبحان الله. هاد ال live هذا ملي درتو مزيان، ماشي ال live، هاد الفيديو هذا ملي درتو مزيان وتفكرت فيه هاد القضية ديال هاد الممثلين الاتراك وعجباتني وبغيت نشير ليها، وبغيت الناس كلهم المتابعين ديالي حتى هما يعرفوها وتقولوا لي الراي ديالكم. يعني اتحدوا، سبحان الله، قال لك اتحدوا، هما قالوها، قال لك اتحدوا وجمعوا 100 مليار ليرة تركيه باش يعاونوا على اثر هذاك الزلزال اللي كان وقع. الحمد لله، حاجة زوينه. والمهم اخوتي، تهلاو في راسكم وتصبحوا على خير. خليتكم على خير، السلام عليكم.